اما الفيروس فهو كائن ميت. ليه؟ هو اول ما بيجي يخش زي مثلا الانفلونزا بيخش سواء الرئتين او القصبة الهوائية زي الامراض الفيروسية الموجودة في القصبة الهوائية التهاب، بيجي في المكان دوا ويبدأ يتكاثر فيه، ما بيروحش مكان تاني. وعشان كده احنا بنقول الفيروس اصعب من البكتيريا. ليه؟ لان الفيروس عندما يدخل في جسم الطائر صعب ان انا اعالجه، اما البكتيريا لو دخلت اعالجها. لذلك دايما الامراض الفيروسية تحصيناتها بتبقى قبل ميعاد الاصابة بيها. زي مثلا عندك نيوكاسل، احنا بنعمله في اليوم السابع او اليوم ال 12، لازم احصن قبليها علشان اهيئ الجهاز المناعي او اقويه علشان يقدر يعادي اي فيروس يخش الجسم. وبالتالي التحصينات بتاعتنا دايما بتبقى مسبقة عن ميعاد الاصابة، لان في عمر معين بتصاب فيها الطيور بحصن. اما البكتيريا ان انا ممكن اسيبها لفترة لحد ما يبدأ فيه الإصابة مش تنتشر، يعني تبقى معروفة، وأعمل مزرعة. وبالتالي في الحالة دي أبدأ إن أنا أعمل المزرعة عشان المضاد الحيوي المناسب اللي هو يقاوم هذه البكتيريا. طبعا التحصينات كتيرة، منها تقاوم البكتيريا، ومنها عفوا البكتيريا ليها أدوية ومضادات حيوية، أما الفيروس فليه تحصيناته. طبعا احنا عندنا التحصينات يا اما حيه يا اما ميته. الحيه بتاخد مده صغيره، والميته بتبقى مسافتها كبيره، يعني بتاخد وقت جدا. لذلك احنا لازم احصن حي الاول وبعديها ميت. وطبعا طرق زي ما احنا اتكلمنا قبل كده، طرق التحصين الحي، ولازم اؤمن جدا ان انا اكون واخد احتياطاتي في التحصين الحي. ليه؟ لان انا لو ما راعيتش الاشتراطات اللي انا هقول عليها دلوقتي ممكن كأني بحصن ميه، وبالتالي يبقى مفيش فايده. تحصينات الميه عديده، منها الرش، ومنها ميه الشرب، ومنها التقطير، ومنها التغطيس. ولكن انا عن نفسي افضل حاجه التقطير، لان انا بتاكد ان نقطه الفاكسين او النقطه اللي فيها الفاكسين وصل للمنافذ اللي هي تسيطر على او ترفع جهاز المناعه والسيستم بتاع الجهاز المناعي بتاع الطائر. ليه؟ لان انا يعني بتاكد من النقطه نزلت في العين. اما الرش ففي رش خشن وفي رش ناعم. الرش الخشن هو اللي يعتبر قريب من راس الطيور، والناعم بيبقى من اعلى من 50 سم، يعني في رذاذ يعني خفيف بينزل على الطائر. وطبعا ده بيبقى ليه رد فعل، ممكن يحصل حالات كحة والعطس في الطيور، وده رد فعل طبيعي نتيجة تهيج الأغشية. وفي مية الشرب، وطبعا مية الشرب دي الناس بتستخدمها في الأعداد الكبيرة، لأن أنا عشان مثلا أحصن حي لعدد 50,000 طبعا هياخد وقت في عملية، وخصوصا لو كان عمر صغير أنا بضطر إن أنا أعمل مية شرب. ومية الشرب دي ليها احتياطاتها. أولا الفاكسين ممكن يتأثر بالإضاءة، ممكن يتأثر بالملوحة، ممكن يتأثر بالعامل التلوث. فأنا طبعا يا إما إن أنا أحصن الصبح بدري، يا إما آخر الليل أو بالليل. وطبعا بالليل ده غلط نتيجة إن الطيور بيبقى فيه إضاءة، ممكن مكان مظلم وفي مكان مش مظلم، وبالتالي بيحصل عملية عدم تجانس في التحصين. فأنا بحصن مية الشرب بيبقى في الصبح بدري، ولازم المية اللي هحصن بيها تكون بايتة في البرميل ومنغطى من التلوث، وعشان تاخد درجة حرارة العنبر علشان تبقى مقبل عليها الطيور، بدل ما تبقى سخنة جامد أو ساقعة جامد ممكن تتأثر ما تشربش الطيور منها. التحصين ممكن أضيف له لبن، واللبن ده هو لبن بودرة منزوع الدسم علشان يعمل عملية تجانس الفاكسين في المية، لأن لو ما حطيتش اللبن ممكن الكثافة بتاع التحصين تسقط تحت أو ينزل تحت الإناء، وبالتالي التجانس بتاع التحصين ما يبقاش كويس. أحسب عدد المية على العمر، وبعد كده أحسب على السقايات، ولازم أن يكون في انتشار كويس. وأعطش، ولا التعطيش يختلف من الصيف والشتاء. التعطيش في الشتاء بيبقى حوالي بتاع 3-4 ساعات، وفي الشتاء في الصيف بيبقى ساعتين. ودايما اراعي ان يكون المكان ما فيهوش شمس، وفي نفس الوقت ما يكونش ضله وشمس، عشان الطيور بتروح تركن هنا او هنا.
يعني بمعنى صح احنا عايزين الطيور كلها تشرب من الماء اللي فيه التحصين. ده بالنسبة للتحصين الحي، وانا انصحكم وانصح نفسي دايما ان انا احصن تقطير. والتقطير ده لمعدلات يمكن شرحناها في حلقات قبل كده، ولكن اقول لكم انا ان ال 35 سم ميه مقطره بتتحط عليها 1000 جرعه من الفاكسين، سواء من الهيتشنر سواء كان اللاسوتا. دي بتكفي ل1000 طائر، وممكن ايه يعني مش ضروري 1000، ممكن التهدير وكده توصل 950 او 900، مش مشكله. انا لما هقدر احسن من ان انا ابقى في حاجات عدت مني من غير تحصين. التحصين الميت بقى بيبقى عن طريق الحقن، وطبعا احنا ما عدت علينا برضو ان التحصين الحي لازم يكون تحت درجة حرارة 2 سالب او 4 سالب في التلاجة، علشان وما ينفعش يتحط في الفريزر او يتحط في درجة حرارة مرتفعة، لان دوا ممكن يفقد الكفاءة بتاعته. التحصين الميت طبعا بيبقى عن طريق الحقن، سواء في الرقبة او تحت الجلد في الرقبة او في الورك او في الصدر. ودي طبعا اللي ترجع لكفاءة وخبرة اللي قام بعملية التحصين مهمة جدا، لان انا ممكن اضر الطيور بتاعتي لو انا مش خبرة في عملية الحقن. واخر الحلقة انا يعني اوصيكم دايما انكم تتابعوا الفيديوهات وتعمل شير وتعمل لايك عشان تستفيد، لان احنا والله انا بعمل الفيديوهات دي حبا ليكم انكم تتعلموا مادة الدواجن، لان انا بصراحة انا بحب الدواجن جدا ودي خبرتي فيها، وانا عايزكم تستفيدوا زي ان شاء الله وتبقوا كويسين. واي سؤال انا تحت امركم، تعليقات تحت الفيديو، اي حاجة اتصلوا بيا وقولوا لي، واتمنى لكم دايما التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.